السلام عليكم المتابعين، كي دايرين؟ يعني كلشي مزيان. الناس اللي كانوا كيسولونا على الدجاج، انا جيت اليوم عند الدري اللي كيدير الدجاج، هو غيقول لنا. الاخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ المهم اللي خاصها السلعه، خليط السلالات راه كاينه. الجيل الاول كاين l'australorp وكاين الذهبي وكاين الفضي، كاين المهم كاع خليط السلالات راه كاين. والثمن راه اللي بغى شي حاجه، شي quantité ولا شي حاجه، راه الثمن قد معاه مزيان. المهم السلعة راه نقية مزيانه، كاين l'australorp الاسود، كاين الازرق، كاين الاندلسي، كاين خليط السلالات. وكاين بالنسبة كاين هذا هو الكبير، كاين الكبير ديال البيض اللي كيبيض. وهذا عنده 3 شهور، هذا 3 شهور، شهرين ونص بحال هكا، المهم فايت شهرين ونص. وكاين الصغير، كاين ديال شهر، المهم. المهم كاين quantité. كاين ال quantité، اللي بغى ال quantité، اللي بغى 100، 200، 300، كاين هنايا. تجيو ليه في النواحي، كنسوقوا السوق ديال كنسوقوا مغران، ورزات، سكوره، قلعه المكونه، ايت يحيى، كاع هاد النواحي ديال سكوره كنسوقوهم. واللي بغى شي حاجة راه نقاد معاهم، مرحبا بالجميع. صافي ان شاء الله. وبالنسبة للاخوان اللي بغى خاصة شي حاجة ولا شي quantité ولا شي حاجة قليله ولا، مرحبا. والنمره اللي بغى النمرة 06، النمرة ديالي 06 94 72 86 47. وكما قلت لكم الاخوان، المحل راه كاين في سكوره. المهم اللي خاصها شي حاجة راه المحل كاين في سكوره ورزازات، اللي بغى شي حاجة مرحبا. وبالنسبة راه كاينين كما قلت لكم، كاينين الصغار، كاينين الكبار، كاين على حساب. المهم شنو بغيتي انت. كاين الابيض، كاين كلشي. كاين الابيض، كاين ديال الابيض اللي كيديروا الابيض، كاين حتى الابيض اللي خاصو البيض ديال الخصوبه. شي اللي بغى يعمر، اللي بغى يخدم على راسو، راه كاين كلشي كاين. ايوا هادشي، تبارك الله عليكم. ايوا المهم السلعة عاوتاني راه بحال بحال، كلشي سلعه مزيانه، قلت لكم vaccinée مزيانه ناضيه، واللي بغى شي حاجة مرحبا. المهم هادشي اللي كان الاخوان، كما قال لكم رشيد، ما تنساوش تشتركوا في الصفحات، اللي شاف الفيديو partager، ديالنا اشتراك، وتحية لكم. كما قلنا لكم الاخوان، ها هما الدجاجات، هادو الدجاجات ديال البيض راه كيبيضوا. المهم اللي بغى العدد، اللي بغى شي حاجة قليله، اللي بغى، المهم راه الثمن مناسب، راه تصايبوا معاه. وبالنسبة راه كيبيضوا، ها انت، ها البيض تمايا في الحوض، راه هو شنو نصور لهم تما، ها هو، ها البيض عاود هنايا، ها البيض هنايا. المهم راه كيبيض الدجاج راه كيبيض مزيان. المهم الا خاصها شي حاجة مرحبا. خاصها البيض راه موجود، بلدي ما كاينش ها. هذا غير ديال اليوم ها. ايه، وبالنسبة كيما سميتو، راه هادو راه باقيين على التوقات باش تعرفوها انتم، ها البيض باقي، فهمتي؟ يلا عاد يلا كي يوجد البيض، فهمتي؟ يلا على التوقات، يلا بادين صافي كيرشموا. المهم راه البيض راه كاين، واللي خاصها شي حاجة مرحبا. الله يدير الخير.